يريد الباحث من اومنت بلس بلس يريد شغلتين لا اكثر. اول شغله يريد السيموليشن بارامتر. هاي السيموليشن بارامتر يعين العناصر المتعلقه فيه لما يطبق البروجكت، لما يطبق الايديا، فيحتاج الى سيموليشن بارامتر حتى يضعها داخل البيبر او داخل الثيسيس او داخل الريبورت المطلوب من عنده. سيموليشن بارامتر تتعلق السيموليشن تايم، سيموليشن اريا، النمبر اوف نود اللي عملت التجربه وطبقت الايديا. بعدها بحاجه الى الشغله الثانيه اللي يحتاجها اي باحث من الاومنت بلس بلس اللي هو سيموليشن ريزولت. هاي السيموليشن ريزولت بامكانك ان تقيم الاداء اوف ذا نتورك من ناحيه الثروبوت، من ناحيه اللاتنسي، من ناحيه الاند تو اند ديلي، كومبوتيشن تايم، الاستهلاك الطاقة، كل ما يتعلق بالبرفورمانس اوفوليشن هنا راح تعملها داخل اومنت بلس بلس، وتقوم بعملية الاكسبيرمنت يعني بعدد النود. في حال 20 نود شنو الثروبوت شلون راح تكون، اما في حال اذا كان عدد النود 100 شلون راح تكون الثروبوت. هذن الشغلتين، الشغله الاولى اللي هي السيموليشن بارامتر والسيموليشن ريزولت، كل باحث بحاجه لها في تطبيق اي ايديا ويضعها بعدين بالريبورت او بالثيسيس او بالبيبر. في هاي الدوره وفي هاي السلسله راح نبني خطوه باي خطوه شلون ننشئ سيموليشن، وشلون نضع الايديا ونتعامل مع النودات ونتعامل مع الشبكة، وشلون راح نحسب النتائج، والجراف شلون نقوم برسمه، وشلون نقوم بإظهار النتائج وتعديلها وإضافة الاكسبيرمنت بارامتر. يعني راح كذلك راح نشوف في خلال هاي الدورة انه شلون نعمل بارامتر، نغير بارامتر ونظهر نتائج، وكذلك نقوم بحساب البرفورمانس اوفوليشن. فاذا انت مهتم ان تعرف شلون شلون تعرف شلون نحسب السيموليشن بارامتر او شلون نطلع الريزولت وتستفاد من هذن الشغلتين من الاومنت بلس بلس، فخليك لنهاية هذا الفيديو وراح تعرف بالخطوات وبالتفصيل شلون راح تقدر انت بنفسك تعمل هاي الخطوات وتحصل على النتائج على اي بروجكت تشتغله داخل اومنت بلس بلس. بامكانك ان تتعامل معه بسهولة. خلونا ناخذ نظرة عامة على الاومنت قبل لا نعرف شلون الطريق والمسار اللي يؤدي الى تنفيذ الايديا ونطلع النتائج. اومنت بلس بلس هو برنامج حال باقي البرامج اللي تقدر تشتغل فيها مثل الوورد، الباوربوينت، اي برنامج في الديسكتوب تقوم بتحميله من النت وتنصبه داخل الحاسبة. فهو برنامج يتنزل من الانترنت ويتنصب في الحاسبة. طيب على اي اوبريتنج سيستم شغال؟ يدعم اكثر من اوبريتنج سيستم شغال، من ضمنها الويندوز. يعني اذا حاسبتك ويندوز بامكانك ان تحمل الاومنت وتثبتها داخل الويندوز. كذلك اذا شغال لينكس او شغال ماك يدعم يدعم الاومنت بلس بلس ويكون شغال في الاوبريتنج سيستم المختلف. ما عندك اي مشكلة شنو تشتغل، سواء تشتغل لينكس سواء تشتغل ماك، اختار الخيار اللي انت معتاد عليه واستمر في الشغل. بعدها لو تلاحظ فوق الاومنت هنا واضعين فريم ورك لاير اللي هي جاي نشوف كاستليا، اوبن فلو، ايكون، كلاود، اينت. جاي اكيد تسأل هذا السؤال، هذن شنو؟ هذن فريم ورك. فريم ورك تم بناهن وتطويرهن حتى تقوم باستدعاهن داخل اومنت بلس بلس. فهذا برنامج يعني بروجرام، هذا فريم ورك تقوم باستدعاءه داخل اومنت وتنفيذه. ايكون كلاود هذا فريم ورك تقوم باستدعائه وتنفيذه داخل اومنت بلس بلس. شنو الكاستليا، شنو الاوبن فلو، شنو ايكون كلاود، شنو الاينت؟ معناته الفريم ورك اللي هنا من نشوف ايكون كلاود مثلا تحديدا راح يجي في بالك كل انواع الكود، النودات
الشبكة من فيزيكال، من ماك، من ترانسبورت، من ابليكيشن لاير، من البروتوكولات المتعلقة في الكلاود راح تلقاها في هذا الفريم ورك. طيب الاوبن فلو شنو هو؟ اوبن فلو شغال في شبكات الاس دي ان والاس دي ان كنترولر والاوبن فلو سويتش. راح يشوف بهذا الفريم ورك من ينزله وينصبها داخل الاومنت راح يشتغل في هاي البيئة، فتكون بيئة داعمة الى الكود متعلق فقط بالاوبن فلو. يعني هنا ما راح تلقى الكلاود، ما راح تلقى شنو متعلق بهذا الفريم ورك، لان كلاهما منفصلين عن بعض. فالباحث اللي يشتغل اوبن فلو يشتغل اس دي ان بالبروجكت وعنده الجوريثم او اكسبيرمنت ويريد يستخرج السيموليشن بارامتر او السيموليشن ريزولت، فهو مباشرة يروح ينصب الاوبن فلو ويستدعيه داخل اومنت بلس بلس ويشتغل ويكمل شغله. طيب هسه راح تسأل سؤال، يعني بس هذن الأربعة موجودات؟ يعني اومنت يدعم؟ لو اكو بعد موجود فريم ورك، او اكيد انت الان يمكن عندك بروجكت مثلا بالفانت او بالفانت تقول هنا ما شفته، يعني هل يدعم ولا ما يدعم؟ الجواب على هذا انه اومنت يدعم مجموعة واسعة من الفريم وركس. من خلال هاي الفريم وركس تطبق البروجكت، من ضمنها راح نذكرها هنا. عندك هاي مثلا الاوبن فلو مثل ما شرحنا عنه وقلنا متعلق بالاس دي ان نتورك. عندك الكاستيليا اللي تتعلق في السنسرات في الدبليو اس ان او بالبان، شبكات البان، شلون تتعامل مع السنسرات، شلون تتعامل مع الماك لاير، كلها في هذا الفريم ورك اسمه كاستيليا. السيمو ال تي اي هنا هذا فريم ورك متعلق فقط بالال تي اي ادفانس، وتشتغل 4G 5G وتضيف النودات الموجود الموبايل والبيس ستيشن او الاي نود بي، كل ما يتعلق في الكود يتعلق بالوايرلس اكسس او بروتوكولات راح تلقاها في هذا الفريم ورك حصرا. الفيز كل الباحثين يشتغلون فانت، يشتغلون فيهيكلر كوميونيكيشن، فبحاجة الى النودات على انها فايكل، ونوع البروتوكول اللي في ناحية الفيزيكال لاير او الماك لاير يكون محدد، وشون تتعامل النود وشون تكون الموبيليتي فيها، كلها راح تلقاها في هذا الفريم ورك. كذلك عندك الاوبتيكال برو سويتش اللي مختصين الاوبتيكال كوميونيكيشن، او الاو اس 3 الباحثين في جانب الساتلايت راح تكون هذا فريم ورك مخصص لهم ويقومون بتشغيله. كذلك عندنا للاي او تي 6 لوبان تنزله كبروجكت وتضيفه داخل اومنت بلس بلس وتشتغل 6 لوبان وتتعامل معه. كذلك في الروتينج بروتوكول تتعامل بسهولة في إضافة التعديلات في قياس الأداء. وكذلك عندك الأفينس الخاص بالفانت نتورك أو كذلك بالكان كنترولر اريا نتورك. وعندك بالنتورك سيكوريتي تضيف أتاك، ديدوس أتاك، ديلي أتاك، امبرسونيشن أتاك، مان ميدل أتاك، تضيف داخل الأومنت في الشبكات اللي أنت شغال فيها وتطبق وشوف الأداء شلون يكون. فهاي عندك نيتا، عندك الرينا سم اللي هو متعلق بشبكات الرينا. هسه راح نسأل سؤال، هل بإمكاننا أن ندمج اثنين؟ يعني واحد هسه بأحد الباحثين يقول أنا شغال فيز وشغال السيمو ال تي اي، يعني اثنيناتهم يشتغلون. نعم يقدر اثنيناتهم يستدعيهن داخل اومنت ويطبق الفكرة اللي يشتغل فيها. هسه يقول اقدر اشتغل مثلا نتورك سيكيورتي بالاس دي ان، ماكو مشكلة، تقدر تدمج، وهاي مرحلة متقدمة توصل فيها داخل الاومنت وبامكانك تعمل الكثير فيه. الفكرة الحلوة بالاومنت بلس بلس هو الآلية العمل في فريم ورك الأولى نفسها راح تكون في باقي الفريم وركس. يعني في حال أصبحت متمكن وبذلت جهد
في التعلم على فريم ورك واحد تعلمت، هذا راح يعطيك قابلية بالمستقبل انهم تروح تنصب فريم ورك اخر مختلف، يعني اريا مختلف، فيلد مختلف، راح يكون التعامل بالسهولة وبآلية سهلة، يعني مو ما تلش من الصفر. لا، المعلومات اللي تعلمتها هنا، شلون تعاملت مع الفايلات، شلون تعاملت مع المسج، شلون تعاملت مع النود، راح تكون موجودة بباقي الفريم ورك. فتتعلم قليل تفعل الكثير، هذا المبدأ في الأومنت بلس بلس وخاصة بالفريم ورك. فكل ما تضع جهد على التعلم على فريم ورك واحد وتتعلم تاخذ كم الهائل من المعلومات الموجودة فيه، راح تقدر تتعامل مع البقية الفريم وركس. في القناة راح تلقى بالبلاي ليست عندنا كل فريم ورك فاتح إلى بلاي ليست خاصة به. يعني راح تلقى كاستيليا مثلا، كاستيليا تريننج شرح بالعربي، او اوبن فلو تريننج شرح بالعربي، او سيمو ال تي اي شرح بالعربي، يعني موجود في البلاي ليست. وكل واحد راح تلقى بمجموعة من الفيديوهات، وان شاء الله كلهن راح يكملن خلال هاي القناة. فهناك يعني في الدورة اوبن فلو راح تشوف شلون قمنا بتنصيب، شلون قمنا بشرح الملفات والتعامل فيها، وكذلك بالباقي الفريم وركس متعلق فيها. طيب تقول يعني انا شغال سيمو ال تي اي، هل انا مباشرة اتوجه السيمو ال تي اي؟ هو هذا سؤال الحلقة، انه احنا شلون نطلع السيموليشن بارامتر ان سيموليشن ريزولت. هنا اذا تريد تطلع هذين القيمتين وتطلع الفاليو الموجودة في اي اريا شغال فيها، هنا بحاجة ان تاخذ هذا الكورس اللي راح يقدم في هذه الدورة. الكورس هو اسمه Learn Omnet، من Writing Simulation إلى Analyzing Result. يعني من كتابة أول Simulation، أول برنامج تشتغل فيه، وشلون تتعامل مع الملفات، وشلون تتعامل مع المسجات، وشلون تنشئ مسج خاصة فيك، وشلون تضيف عدد النودات اللي تريد، وشلون تعمل البيهيفير اوف ذا نود، يعني تتعامل مع البيهيفير اوف ذا نود، شلون تريد تتعامل مع المسج في حين استلامها، او شلون تتعامل في حال صار الايفنت المعين. فكلها هاي الامور المتعلقة فيها راح تاخذها في هذا الكورس. لتحقيق هذا الجول، انه شلون نتعلم الاومنت بلس بلس من رايتنج سيموليشن تو اناليسيس ريزولت، يتحقق بتحقق اثنين اوبجكتيف. حققت الاوبجكتيف الاول، حققت الاوبجكتيف الثاني، انت هنا الجول عندك تكون كامل، وبعدها تقدر تنطلق على الفريم ورك الشغال فيه، اي فريم ورك شغال فيه، وراح تنطلق وتتقدم وتطلع النتائج وتحسب، وتكون عندك تعامل معه فليكسبل. ليش قسمنا ليفلين؟ احنا هاي الليفل الاول، هسه الان البلاي ليست راح نشرحها ليفل الاول. بعد ما نخلص راح نفتح بلاي ليست ثانيه اسمها ليرن اومنت ليفل 2، نكمل فيها ما تبقى من الجول المطلوب من عندنا. في هذين الاثنين راح نبدي ننطلق ونعرف شنو نتعامل وياه. خلينا نشوف المحتوى الليفل الاول، يعني شنو المحتوى الموجود المتعلق اللي خلينا نقدر نتعامل مع الاومنت بلس بلس. الليفل الاول اللي احنا راح نباشر فيه، هو اول شيء راح نبدي بالخطوات البداية، ننشئ الموديل، وهذا الموديل راح يكون الشرح مالته متعلق فيه هو انا ربط الايديا في البروجكت الشغال فيه. يعني بالموديل هنا من اجي اشرح اقول لك احنا راح ننشئ تو نود. هاي التو نود قد تكون تو سنسرز اذا انت شغال WSN، او تو فايكلز في حال انت شغال فانت، تو هوست، اي شيء يتعلق في النود اللي شغال فيها، في الشبكات، السويتشات او الحاسبات الشغال فيها، راح يكون كل الشرح يعني لينك مع البروجكت الشغال فيه.
لينك مع الفريم ورك شغال فيه. يعني هاي الكورس ليس يكون منفصل، يعني مو تاخذ هذا الليفل وتقول شلون انا اطبقه في المشروع، لا. هنا من احنا راح ننشئ بالفايل، راح نغير بالفايل، انت هنا بعدها تقدر تنطلق وتشتغل بمشروعك، تشتغل وتنفذ بالفريم ورك اللي عندك اياه. لان هنا كلها راح اطبق الايديا، راح ناخذ شلون نعمل البروجكت، ننشئ كبروجكت بدايه، ونضيف النتورك ديسكربشن فايل، وشلون نتعامل مع السي بلس فايل والكونفجريشن فايل، وبعدها راح نبلش في الرننج سيموليشن، شلون ننفذ هذا السيموليشن بعمل رن للسيموليشن. وعندنا محاضرة اللي هو شلون نعمل تريس في الايرور، لما تظهر عندنا ايرور شلون نتبعها باستخدام الديباجنج، لان هناك عندنا باج في الكود، فباستخدام الديباج راح نكون عارفين شلون نتعامل معها. وهنا عندنا الفيجواليزيشن سيكونس شارت، راح نشوفها شلون يتم اظهارها. بعدها راح ننتقل مباشرة الى تحسين هاي النود. هنا بعد ما انشأنا هاي الشبكة وانشأنا المتعلق فيها الموديل اللي نشأناه البروجكت، راح نقوم بإنشاء بروجكت ثاني، بروجكت ثالث، بروجكت رابع، وكل بروجكت راح نقوم بإضافة تعديلات بسيطة. يعني مرة نعدل على النتورك ديسكريبشن فايل، بعدين نغير على السي بلس بلس فايل، ونخلي النود نوجهها مثل ما احنا نريد. شلون نريد نتعامل مع المسج، يمتى ترسل مسج، يمتى تستلم، هاي كلها نبدي احنا نتعلم خطوة بخطوة. ونضيف البارامتر، ونضيف نعمل انهيرتنس للنتورك ديسكريبشن فايل، وبعدين شلون نسوي ديلي للموديول، ونضيف وخصوصا عندنا هنا كيفية إنشاء المسج المتعلقة فيه. يعني في هذا الليفل عندنا إنشاء المسج جدا ضرورية. مهما جاي تشتغل في بحثك أكيد عندك مسج تنتقل من النود إلى نود أخرى. هاي المسج بيها مجموعة من الفيلد أو مجموعة من الهدرات، شلون بإمكانك أن تنشئها ب3 دقائق. إحنا هنا راح ناخذها ونتعلمها بكل سهولة في هذا الكورس، وشلون نتعامل مع هذه المسج، وشلون يتم استلامها وارسالها في خلال النود. من نوصل لهاي المرحلة انه وطبقنا خطوة باي خطوة. يعني هنا انا من اشرح واعمل بروجكت، انت هنا دورك تقوم بتنفيذه داخل اومنت بلس بلس، وحتى تتبع خطوة بخطوة. بعدها راح تكون كملت الليفل الاول من هذا الكورس، تنتقل مباشرة الى الليفل. في هذا الليفل 2 هو يكون شكله ادفانس من الليفل الاول. يعني بعد ما احنا بنينا المسجات وعرفنا شلون نبني مسج ونرسمها، وعرفنا شلون ننشئ بروجكت من الزيرو، هنا راح نحول وننقل الشبكة الى ريل نتورك. يعني بالحقيقة انت لو ملاحظ الشبكة ما تتكون من نودين، تتكون من 20 من 30 من مجموعة من النود. فهنا شلون نقوم بزيادة هاي النودات، شلون نعمل الشانل ما بيناتهم، نتعرف بيناتهم، شلون نعمل الكونكشن ونتعامل فيها داخل النود. طيب تقول احنا ماشي، يعني بنينا النتورك، بنينا البيهيفير اللي نريده في السي بلس بلس، يعني ضفنا الاشياء اللي نريدها، الالجوريثم اللي ردناها، الطريقه اللي احنا المطلوبه من عندنا قانون تنفيذي. طيب انا شلون هسه احسب النتائج؟ هنا بالسكشن 5 راح اضيف شلون نحسب النتائج، شلون نحسب البرفورمانس ايفالويشن، شلون نحسبها. يعني هنا نبدي بالنمبر اوف باك سيند وريسيف، ايش قد عدد المسجات اللي استلمت، ايش قد عدد المسجات اللي ارسلت، شلون نحسبها. يعني شلون اومنت بلس بلس يتعامل بهذه الآلية. وهنا نضيف فيجر، ونضيف تعديلات على الموديل اللي انشأناه. هناك بعدين ننتقل شلون نعمل visualize the result with IDE. يعني بعدها راح تظهر
الفيجر، تظهر الايقونه انه بيها الاكس والواي، المحور الاكس ومحور الواي. الاكس مثلا عدد النمبر اوف نود، والواي عندك الثروبوت او الان تو ان ديلي او اللاتنسي، شنو يتعلق بالبرفورمانس. هنا تقدر تبدع فيها. يعني احنا هنا راح نعطي الكونسبت، بنعطيك الطريقه شلون بناء الفيرتشواليزيشن اوتبوت. راح انت من تجي تشتغل في اي فريم ورك راح تكون عندك بسهوله تشتغل فيها. بالاخير راح نبدي بالبارامتر ستدي. هاي البارامتر ستدي اللي هي خلينا نسميها الاكسبيرمنت، شلون نغير البارامتر ونطلع نتائج مختلفه، شلون نتغير بارامتر اخرى. يعني هنا الايديا الموضوع، يعني اذا استخدمت الفكره في حال عندك 20 نود وتطبق بروتوكول، فهنا تنفذ كمية التنفيذ، بعدها نفس البروتوكول تضيف 50 نود، بعدها تضيف 100 نود. اذا تشتغل يعني تشتغل ستيب باي ستيب، يحتاج لك تقريبا اسبوع او وقت كبير يلا تكمل البرنامج. بينما راح تتعلم بشلون نعمل بارل سيموليشن، وبحيث البارامتر نغيرهن ونعمل اكسبيرمنت ونتعامل مع النتائج، وبالاخير نعمل تحليل هاي النتائج شلون طلعت عندنا بعد ما قمنا بانشاء البروجكت. هذا الليفل الاول والليفل الثاني كلاهم راح يحققون الجول، انه شلون راح نكتب سيموليشن المن لاناليزنج ريزولت. في هذا الكورس الان، يعني هذا الفيديو الاول من ليفل الاول، وراح نستمر بتنزيل الحلقات في الليفل الاول. من ننتهي راح نفتح بلاي ليست في القناه الليفل 2 ونشرحها كذلك موجود. هذا طريقه تمشي فيه. بعدها تتجه الى البلاي ليست في القناه، شنو الفريم ورك الشغال بيه. هل انت شغال فينس، تروح على البلاي ليست بالفينز وشوف الفيديوهات الموجوده فيها. اذا انت شغال WSN RPL بروتوكول، شغال كلاود، تروح على الريليتد بلاي ليست توتوريال وتتعلم فيها. ان شاء الله راح نبلش في المحاضره القادمه انه نبدي شلون ننصب الاومنت، شلون ننصبه، وبعدها راح نستمر في حلقات الليفل الاول.